خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، شهادة نرجو بها النجاة يوم الدين. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله الذي جمعكم على هذه الأرائك الجميلة في الدنيا أن يجمعكم على أرائك الجنة متقابلين، وعلى منابر النور بحب فيه جل وعلا أجمعين. وأسأله كما جمعنا في خيام الدنيا أن يجمعنا في خيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة في السماء في جناته طولها 60 ميلا. أيها الأحباب، ما أجمل أن نلتقي في رياض الجنة ونحن على أديم الأرض. ما أجمل معاشر الأحباب أن تجلس في مجلس وملائكة الرحمن قد تنزلت والرحمة قد غشت، ورب الأرباب جل وعلا يباهي بنا ملائكة السماء. احتسبوا، هي دقائق، لربما سعادة أحد الحاضرين أو الجميع، سعادتنا لربما ربطت ورهنت بساعة نلتقي في رياض الجنة تختم بقوموا مغفورا لكم. أحبابي، في هذا اللقاء أتحدث عن نداء الآباء والأمهات، وعنوان كلمتي يا بني. واسمحوا لي معاشر الآباء أن أتوكل عنكم وأن تنيبوني بأن أرسل الرسائل إلى الأبناء وإلى البنات. هذه الرسائل من قلب محب ومن قلب أب مشفق. نعم معاشر الأحباب، أقول ذلك لأن العقوق، ولن أذكر صورا منه حتى لا أبكي العيون ولا أجرح الأفئدة، العقوق بات ينظر في محاكمنا، وباتت بعض سجون الأحداث تمتلئ من أبنائنا، وصار بعض الأبناء أو بعض الآباء يبكي بحرقة وهو يرى جمود قلب وقسوة قلب من ابن كان الأب أرحم به من أبيه، هو أرحم به من نفسه، لكن بعض قلوب الأبناء قدت من صخر. رسائل سأذكرها، ولن أيها الأحباب لن أطيل، ولن أبحث عن أساليب بلاغية راقية، إنما هي كلمات لربما تخرج، أتمنى وأسأل الله أن تكون من القلب. أرسلها إلى أولئك الأبناء وإلى البنات، إلى الفتيات والفتيان. أقول: أدركوا قبل أن ينغلق الباب، أدركوا البر، فوالله إن بعض عباد الله في جنة البر وفي أفيائها في سعادة. وقبل أن أبدأ برسائلي ونداءاتي، أقول: جميع الأبناء، إياكم أن تغتروا بثناء الآباء عليكم. إياك أن تغتر بقول والدك ما قصرت يا أبوي، وقول أمك الله يخليك لي والله ما قصرت، انشغل بعيالك ولا تنفق من مالك، أنا بخير، أنا في غنى، لا تجي، لا تذهب، لا تشق على نفسك. هذه الكلمات إياك أن تصدقها. أنا أدعوك إلى أن لا تصدق هذه الكلمات من أبيك ومن أمك، فوالله إن في قلوبهم شوق لرحمتك، وفي شوق لخفض جناحك، وفي شوق لسماع أعذب عباراتك. والله إنهم ولو أنهم منعوك، إن القلب يرقص فرحا وطربا ببرك. ولذلك أيها البررة، اسمحوا لي أقول: لا زلتم في أبواب البر، لم تدخلوا مع الأبواب، لأن الجميع منا قادر أن يكون أبر، ولا زال ما وصل إلى درجة البر التي يرضاها. أنت بار،
هل تتوقع أن أبنائك لو بعد عمر طويل لو عاملوك بما تعامل به والد أو والدة في حياتهم الآن، والله من بعضنا سيعذب بأبنائه، يتمنى أن يكونوا أبر، أنت لماذا لا تكون أبر؟ ولذلك يا معاشر الأحباب، ندائي للأبناء وكلمة ابن ليس لأن لحيتك مشطت شيبا واشتعل رأسك شيبا أنك صرت أب، حتى الأب النداء له، فإننا جميعا أبناء، ولو كنا أبناء 100 فإنا لازلنا أبناء، وإن كان آباؤنا أو أمهاتنا تحت طباق الأرض، فالنداء للجميع، لمن جمل الله حياته بوجود الوالدين أو من ابتلي برحيلهم، فإن البر لا ينتهي بالموت. أول نداء أرسله لك يا أيها الابن، هل تعلم أن أوسط أبواب الجنة الوالد، ويشمل الأم والأب؟ إن أحمق الأبناء هو من يطرق أبوابا في الحياة طويلة وعريضة وينسى باب الجنة. أوسط أبواب الجنة البر، يقول عليه الصلاة والسلام: أوسط الوالد أوسط أبواب الجنة. أحبابي، إن كثيرا من الناس بات يطرق باب المدير وباب الغني وباب المرتفع منصبا أو نحوه، نطرق أبوابهم، نريد الصلة، نريد السعادة، نريد أن يحفظوا لنا بعض جاهنا ودنيانا. أما وربي فإن الأم والأب، إن تلك الأقدام التي شاخت والتي تجعدت لربما كانت مفاتيح أبواب الجنة تحتها، لكن من العمى أن يطرق بعضنا أبواب طويلة يريد السعادة مع أن لديه في بيته أم أو أب. النداء الأول: نحن أيها الابن أوسط أبواب الجنة، فهل تضيع أم تحفظ؟ هل تضيع أم تحفظ؟ والنداء بعده: يا بني أتعلم أن دعوة واحدة من أمك وقلبها قد احترق من عقوقك لربما زلزل المستقبل الذي بين يديك. بعض الأبناء الآن هو في شقاء، تزوج وطلق، توظف وفصل، لا زال مهموم، مسجون في صدره، لربما بسبب قول أم جرحت وأذاقها كأس العقوق ذاك الشقي، فقالت: رح الله لا يوفقك، وها هو في شقائه، وها هو كلما طرق باب من فتح، وكلما سلك طريق وقع. يا بني، دعاء الولد على والده، دعاء الوالد على ولده مستجاب، فلماذا تخرج من قلوبنا ومن ألسنتنا ما لا نحبه ندعو عليك لجحودك لصدودك؟ يا بني، يمدحونك الناس أنك نعم وفزوع وكريم ما شاء الله، لكنك عندنا أبخل الناس وأشرس الناس وأحط الناس، والدليل هذا الوجه، وجه مكفهر. بعضنا يتبسم في وجه ضيفه، جاره، صديقه، بل بعضنا يتبسم في وجه عمه والد زوجته أكثر من تبسمه في وجه أبيه، ويتبسم في وجه عمته أم زوجته أكثر من تبسمه في وجه أمه، حول، عور، عرج، كل ذلك بسبب أنه يريد عطاء الدنيا أو صلة الدنيا، وما علم أن من أجل نعم الله عليه أن يكون لديه ذاك الباب، فليحفظ أو ليضيع. يا بني، لسنا أغبياء. وللمعلومية، الأب أذكى من الابن في معرفة المشاعر. بعض الأبناء يخدم والده لكن وهو كاره، قم مشينا، يلا نروح، تبي السوق أنت، يلا مشينا، إني لا أريد منك أن تخدمني وأنت قد أجبرت على الخدمة وعلى الصلة. بعض الأبناء ينافق في البر، يصل والده، والسؤال: لماذا تصله؟ قال: ماذا نقول للناس؟ تركوا شايبهم، تركوا عودهم، تركوا أمهم. يا بني، إن هذا النفاق لا يجعلك بار. البر حب، ينبعث الحب وضاءة في الوجه، وأن تجعل هذا البدن
أن يكون في خدمة أبيك وأمك. يا بني تذكر قول الله: إما يبلغن عندك، عار عليك يا بني أن تكون قادر أن تكون عندي أو أن أكون عندك وتسكن في الجنوب وأنا في نجد، وتحسن إلى نفسك بالوظيفة وأنا بحاجة للخدمة. أي مستقبل يا بني تبحث عنه وتبنيه وأنا يحسن إلي عامل ويمر علي الناس في كل أسبوع يتحسنون في، وأبنائي اللي حامل دكتوراه واللي ضابط واللي معلم واللي مشرف واللي عسكري وكلهم مثقفون، ولكنها ثقافة الجهل والعور. الله قال: إما يبلغن عندك، عار على الابن أن يسكن في بيت غير بيت والده أو والدته إذا كان قادر، لأن الله أمر الابن خاصة عند كبر الوالدين أن يصحبهما. من أحق الناس بحسن صحبتي أي من الذي لا أفارق في حياتي؟ أمك أمك أمك، ثم يأتي الأب في المرتبة الرابعة. لماذا ترتب يا بني، ترتب حياتك فتجعلني وأمك في المرتبة العاشرة؟ ما هذا العور؟ ما نقص الفقه هذا؟ ولذلك تقول: لا أوفق وأبنائي ليسوا بررة، والوقت ما فيه بركة والراتب ما فيه بركة، لأن الحقوق لديك مهترئة منهدمة. أمك، قبل ذلك ربك، ثم الذي رتب الحقوق يا بني هو الله. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. يا بني إذا كبر الأب والأم عادوا كأنما هم الصغار الذين يحتاجون إلى رعاية. تفرقت الأسنان وضعف البنان وضعف البنيان وقصر النظر. يا بني إن صبرك علي في كبري ورحمتي، وقد كنت أرحمك وقد كنت أصبر عليك. يا بني الرجولة التي يدعونك الناس برجل، يا مثقف، يا من إذا تكلمت في المجالس ملكت الألباب، يا بني كنت في حجري تبول وتتأتئ وتفأفئ، فلما بلغت مبالغ الرجال تحسن إلي إحسانا بمنة. إن الأب والأم كما ذكرت يعرفون البار من أبنائهم. ما تلاحظون أيها الأبناء أن بعض الآباء يحب محمد ولا يحب سعد وصالح وإبراهيم وخالد؟ ليس المراد حب، لأن هذا الولد يخدمهم بمحبة وبشوق، ينثر العين وماء العين والمال والحلال وكل شيء ينثره لهم. لبيك. ما أجمل شاب وتراه في تهامة قحطان بيض الله وجهه، أقول له: يا ولدي عرف البر. قال: البر يا مطوع أنك تصير حذن في رجل أبوك وحذن في رجل أمك، ولا يطؤون شوكة ولا هم ولا غم وانت تشم الهوى. تكفى يا شيخ، تنومس من الكلام وتبيض الله وجهك يا بني. يا ليت من ياخذ شهادات ناس كثير حملوا مؤهلات لكنه الجهل الذي لا يضر وعلم لا ينفع. يا بني الأب يعرف البار من أبنائه. تدخل على أبيك يا بني ومعك الواتساب والجوال وتنظر في الجوال أكثر من وجه أمك ومن أبيك، وأول كان يأتي بجريدته وبعضهم يضاحك من حوله والأب صامت والأم ترقب، وإذا انتهى قهقهاته واتصالاته خرج مع الباب. تبا لابن بين يديه باب الجنة ويطرق بابا غيره، وتبا لابن يدخل السرور في الواتساب وتويتر وصفحات الفيسبوك وغيرها من مواقع التواصل الغبي أحيانا، بين يديه صلة توصله برضا الله ولا يرضي ربه ولا يخفض جناح الذل لهم. يا بني نحن نرحمك وأنت لا ترحمنا. يا بني نرحمك ولكن نجدك كريم مع الناس. أما تلاحظون بعض الأبناء في ماله كريم، يعطي المرأة وخواله وأنسابه وأصهاره يكب عليهم، فإذا اتصلت الأم: حول لي مصروف، قال: ما عندي شيء. ما هذا الكرم؟ يا النخلة العوجاء
نسقيك، فلما استتم بنا طولها مال رأسها وأكل ثمرها الجيران، مع أن الذي كان يسقيها الأب والأم. يا بني، جمال الحياة يوم أن تبادر بالبر. ليس البر أن أطلب فتستجيب وأمنع وتمتنع، البر ليس هذا. لو كان البر أمر نهي فالعامل اللي عند أبوك راعي الغنم ولا السواق أو الخادمة التي عند الأم أبر منا 1000 مرة. والله أن الخدم والسواقين أبر منا، والعمال وموصل الطلبات والممرضين والممرضات، لو أن الأمر والنهي لكانوا أبر. البر أن تقرأ ما في نفسي، وأن تقرأ ما أفكر فيه، وأن تأتي ما أحب قبل أن أنطق به، وأن تجعل حياتك محراب بر لأنها محراب طاعة. لا لذة للحياة إذا طلبت وأعدت الطلب. بعض الشيبان يطلب الطلب الأول في شهر محرم ويا الله يجيه في شعبان، فقد مات البر واحترق فضلك بعد لا فضل لك. يا بني بادر، واعلم أن البررة هم الذين يبادرون قبل أن يطلب منهم. قرة العين ما هو؟ بعض الأبناء يقور العين وبعضهم قرة عين. يا بني، ما أجمل أن أراك تبادر في بري بمالك، وما أجمل الهدية. تحبون الهدايا يا أخوان؟ كل يحبها ولو سواك. نحن يا بني لربما أغنى منك ولربما أفقر منك، لكن الهدية لها سحر ولها فعل ولها أثر، تجعل القلب واللسان يرضى عليك. فلماذا لا تدفع من دنياك لنا إلا إذا طلبنا؟ ولماذا نرى الهدايا ووقفاتك مع القبائل ومع أرحامك وقفات تضيء الوجه إلا مع أبيك ومع أمك ومع إخوانك، فإنها تسود الوجه. أأنت ترائي بالنفقة؟ أأنت تراقي بالنفقة؟ وهذا نداء الأب. يقول الأب: يا بني، سمعت أن الفقهاء يقولون أن الأب لو ملك أمال الابن أخذ المال فيما ليس الابن في حاجة له. أعيدها: يا بني، سمعت أن بعض الفقهاء وبعض القضاة يقضون بهذا الفقه، أن الأب لو انطلق إلى مال ابنه الذي ليس بحاجة له وملكه وباعه صح بيعه وصح ملكه. يا بني، قال حبيبك عليه الصلاة والسلام: أنت ومالك لأبيك، أنت ومالك لأبيك، فلا منة ولا شكر ولا كرم للابن أن يعطي والده من المال الذي له حق شرعي فيه ما كان زائدا عنه. يا بني، قد تعود يوما إلى البيت ولا تجدني، فإن بعض الآبناء رحل في سفر أو ذهب في وظيفة وعاد بخبر والدك الصلاة عليه بعد صلاة عصر هذا اليوم، أو أمك في مغسلة الأموات تقلب على سرير الغسل. يا بني، لا أريد الدموع بعد موتي، وماذا يجدي الدمع على نصائب القبر؟ تبكي يوم أن مت وقد كنت أحد أسباب الأمراض بجحودك وصدودك. أنت إذا نظرت إليك لربما أخافك أحيانا، وأخاف منك أحيانا، وأخاف على الناس منك أحيانا. يا بني، قد تغلق الباب يوم ولا تراني، فاستفد من بقائي، فإن البررة يبكون وقد كانوا بررة، فكيف بالمقصرين؟ العمر الباقي لربما لا يكفي بعد موتي وموت أمك، ما يكفي للوم ولا للدموع ولا للآهات. نعمة والله إذا فتحت البيت فوجدت قرة العين باب الجنات بين عينيك، ووجدت أوسط أبواب الجنة بين عينيك. نعمة أن تتقلب في رياض الجنة. واستمع إلى كلمة أحد السلف يوم أن تأخر على أصحابه، دخل البيت وتأخر على أصحابه وهم بالباب، قالوا له: لماذا تأخرت؟ كنا ننتظرك وطال مكثنا. قال: كنت أتمرغ في رياض الجنة. قالوا: بيتكم طين
والتراب يملأه، أين الرياض وأين الجنة؟ قال: كنت تحت قدمي أمي وأبي، غضبت علي فأقبلها وأتمرغ تحت يديها وأقول: أماه والله لا أبرح المكان حتى ترضي. فلما تهلل وجهها وابتسمت خرجت مع الباب. إنها رياض الجنة. يا بني، قبل الحسرات وقبل الندم استفد، فوالله إن باب الجنة قد يغلق. أحد السلف لما ماتت أمه بكى، وكان يعلم الناس الصبر، فلما لاموه في ذلك قال: أبكي بابا إلى الجنة كان مفتوحا فأوصد. فيا بني، احمد الله على نعمة البقاء، أننا على قيد الحياة. يا بني احمد الله وعد إلينا وجدد العهد من جديد وغير الطريق الأول، فإنك قادر على أن تكون أفضل. أطلق وجهك وأطلق يدك وكن معنا واصحبنا، فوالله إنها من أجل النعم لك. يا بني، ما تفعله معنا سيرد أبنائك لك العقوق أو البر عدا ونقدا، وأخشى أن يزيدوا وأن يربوا، فإذا سقيتنا كأسا من العقوق أخشى أن يردوه إليك ربا كأسين أو أكثر. يا بني، أنت الذي لك المصلحة الكبرى في البر، لربما نغتني عنك بإخوة سواك وبجار صالح وبعامل صالح وبمن يخدمنا، لكن أنت والله أنت صاحب الحاجة. وهنا بعض الأبناء يعتقد أن البر فضل منه وكرم منه ومنة منه، وما علم أن الفضل لله وحده، وأن المنة لأبيه ولأمه، وأن ما بذره سيحصده، وأن كأس العقوق ولو والله قطب وجهه يخرج الله لربما إن لم يرحمه من صلبه، أي من صلب الابن، من يقطب الوجه في وجهه. ولربما أيها الأحباب بعض الآباء الآن يرى بعض الأبناء يعيد السيناريو والحوار والفيلم والقصة والأحداث مثل ما كان هو يصنع مع أبيه. أنت لو كنت تطيع والدك لكن لست راض من قلبك، ترى بعضنا ونعم يوديه ويجيبه ويعطيه لكن وجهه مكشر ووداه رغما عنه، سيخرج من صلبك ابن يفعل معك ما فعلت مع أبيك، يوديك ويجيبك لكن تنظر في وجهه اللهم اكشف عنا العذاب يا رب العالمين. تجده مقطب الجبين، تجده غير راضي. أبر الأبناء هو الذي يخدمك بلذة وبفرحة، يخدمك بسعادة، يخدمك ويتمنى ألا ينتهي الوقت الذي يقضيه معك. هؤلاء البررة من الأبناء، هل أنت منهم أيها الابن أم أنك تبر عادة وليس عبادة؟ يا بني، البر ليس بالكلام. بعض الأبناء لسانه عذب، الله يخليك لي، طول عمرك، قرة العين، نفداك، نفدى رجليك، نفدى، والصدق كله كلام جرايد كما قالوا، كله دعاوى باطلة، كله لا أدلة عليه. يا بني، أنا لا أريد كلاما عذبا، أريد برنامج بر تراني الجنة، ومن رأى الجنة فهل يبحث عن مكان غير الجنة؟ ومن رأى بابا يرضي الله هل يطرق بابا غيره؟ يا بني إياك والكلام. إن بعض الأبناء خطيب لو خطب يتكلم في البر ساعة كاملة ويخطب الناس ويبكي العيون، لكن عمر البر، ولكن إذا دخل البيت سلم على والده من بعيد كأنما يوقف سيارة أجرة، ثم دخل البيت وما مس قدميه وما غمزها وما قبل اليدين ولا بين العينين ولا عرض نفسه ولا دعا لهما ولا قال إني لا عمل عندي إلا رضاكم. اجعل حياتك برنامج بر. يا بني، عشت معنا طفولتك وشبابك ورهقك، فلما زوجناك أراك قد سلبت منا وسرقت منا. حب الزوجة هل يؤخذ من معين حب الأم والأب؟ من قال لك يا بني أن حب الزوجة
معناه ألا أن يؤخذ من رصيد الأم والأب. حب الزوجة عبادة، وأخلاقك مع زوجتك عبادة، وخيركم خيركم لأهله. لكن لماذا هذا الجحود؟ لماذا هذا الصدود؟ تزوجت فبت لا تحدثنا إلا نزرا يسيرا، لا تكلم إلا في الأسبوع مرة أو في الثلاثة الأيام مرة. كنت بين عيوننا. بعض الأبناء كان عند أمه وعند أبوه، لبيه لبيه، خادم لأمه، قرة عينها. فلما تزوج قطع جميع الاتصالات وأغلق كل الطرق ولزم قدمي زوجته، وقال: خدي الأول حذاؤك والخد الثاني حذاء أمك. وترى ونسى حلوة اللبن، قرة العين، أمه التي نعم قدمته للزوجة العروس بعد أن استتم رجولته وشبابه. يا بني، الغنم بالغرم، أن كنا نغرم حياتك وكنا نصبر على جهلك وغرمنا الأموال في زواجك، فلما رأيت تلك نسيت حلوة اللبن والذي كنت في صلبه والدك. إن من أقبح الأبناء من يشتكي والده أو والدته هجره لهم وصدوده عنهم بعد الزواج. أسعد يا ابني، لا حرج، وأنا أفرح أن تكون سعيدا، لكن اعلم أن الأم ما تبدل والزوجة قد تبدل. الأم ما تطلق والزوجة قد تطلق. الأم لا زال في بطنك حفرة غائرة كنت ملتصق بالحبل ذاك تمدك بالحياة، أبعد أن استتممت رجلا والناس يشيرون إليك وفرح الناس في فرحك تولي دبرك وتنسى حلوة اللبن. والله إنه لعقوق. وأقول للزوجات وهو نداء أيضا: إن أي امرأة ترى زوجها قد ولى دبره عن أبيه وعن أمه فإن صلبه سيخرج من العاقين من يكويها ويكوي هذا الزوج. نعم معاشر الأخيار، الزوجة الصالحة هي التي لا ترضى من الزوج أن يترك والديه بالصلة وبالهدية وبالنفقة وبالسؤال وبالزيارة. وبعضهن غبية شقية حمقاء تريد أن تحضنه وتقطع صلته عن أمه وعن أبيه. ولذلك إذا قال بروح لأمي، قالت أمي تسلم عليك، متصلة تبغاك تزورها. زواج أختي، قالت بنت عمي زواجها قبلهم دعونا، فتجلبه إلى أسرتها جلبا وتطرده عن أسرته وهم أرحامه. يا بني، لا ينسيك بر تلك المرأة التي كانت أجنبية عنا فباتت زوجتك، لا ينسيك حجر أمك ولا ثدي أمك ولا بر والدك، فإن والدك وأمك أوسط أبواب الجنة. يا بني، إن انتظارك، وهذا بعض الشباب خاصة الآن في شبابنا وفي فترة الامتحانات، في فترة الإجازات، يا بني قد تخرج مع طلابك أو مع زملائك أو مع أشقياء أو أتقياء، لكن اعلم أننا في انتظارك. إن قلب الأب والأم وهم ينتظرون الأبناء يعيشون في ملة، يعيشون في ترقب، يخافون قطاع الطرق عليك، مروج المخدرات عليك، يخافون حادث مروري عليك، من العقوق إذا دخلت البيت ورأيت الأم جالسة ما جاها النوم والأب متركن على عصاه، وش فيكم ما نمتوا؟ ننتظرك. تعوذوا من إبليس. أنا طفل، أنا بزر، أنا صغير، يا أبا خلاص أنا كبرت. يا أيها الابن، يوما من يوم تشعر أيها الابن أنك قد كبرت فأنت قد صغرت. تكبر على كل أحد إلا والدك والدتك. يسمونك الناس سعادة الدكتور، فضيلة الشيخ، يسمونك المثقف الأديب، يسمونك ما يسمونك، يلقبونك بما شاءوا، تبقى طفلا في حديقة الأم والأب وفي حضانة الأم والأب. هم لا يرون الشيب في لحيتك ولا يرون إلا الطفل الذي كان يلعب بين أيديهم ولا زالوا يربونه. فإذا تأخرت، فإذا ذهبت مع أصحابك، قل لهم أشرف رد إذا قيل لك اذهب معنا البر شب الضوء
عشاء، غدا، نزهة، سياحة، قل وأنت ترفع رأسك: أمي تقول لا، أبوي منعني، ولو كنت جد، لا أقول توك شاب، نعم، قل لهم إن أبي بحاجتي، وقل لهم إن الذهاب معكم عبادة لكنها نوافل، أما دعاء أمي لي وأبي فهي من الفرائض. يا بني لا تستنكف ولا تتفشل أن تسميني أب. بعض الأبناء إذا كان والده رث هيئة أو كبير سن أو أنه يأخذ الكلام من الناس أو يمسك المجلس كاملا لا يتشرف أن يقول هذا والدي. يا بني افتخر بي كما أفتخر بك، افتخر بي، فمهما بلغت من العلم ومهما بلغت أنا من الأمية والجهل فإن العلم الذي عندك ما أتاك إلا بتوفيق الله ثم بدعائنا، لم تكن شيئا قبل أن أكون سبب. أمك أخرجتك من رحمها كرها وأنا أخرجت أنت من صلبي، فلا فضل لك، فارفع رأسك، فارفع رأسك. يا بني إذا قال الناس سود الله وجهك يا قليل الحياء، افتراهم ما يسودون وجهك أنت، يسودون وجه لي رباك، وقليل الحياء ليس أنت، فلا تلعني ولا تشتمني، فشتمك للناس سوء خلقك مع الناس معناها سوء خلق يصلني دعاؤك. كم من شاب مشى في الطريق فلعنه الناس، دعا عليه الناس، أتدري يا بني إن دعاءهم عليك معنى ذلك دعاء علي، لأني لم أحسن إليك، لو لم أحسن تربيتك، لو لم يكن من البر إلا أنك تحفظ ماء وجهي لكفى، لو لم يكن من البر إلا أن يثني علي الناس بإحسان تربيتك لكفى. تجمل بالخلق وتعود على الأخلاق حتى لا تؤذيني في حياتي وبعد موتي. يا بني إياك والغضب، فكم سلب الغضب رجولة رجل، تطاعنت مع إنسان، تخاصمت مع إنسان. أتدري أن بعض الآباء في ذلة في مراكز الشرط، بعض الآباء لحيته بيضاء وعينه بين قدميه ويقبل يد رجل لربما لا يساوي من الناس أحدا، يقبله ويترجاه: أنا طالبك، استرونا، اطلقوه، لا تفضحونا عند الناس. لماذا تفضحني؟ لماذا تذلني؟ يا بني السجون ملأى من الشباب كلهم طعنة في قلوب الآباء الذين سجنوا في دور الأحداث وفي السجون بسبب مخاصمات أو قتل أو ما دون القتل، كلهم أذلوا الآباء، وها هم في الطرقات مذلين، وفي مجالس الناس يستجدون الجاه ويستجدون المال لكي يصلحوا بعد خطأ أرعن من جهل سكن في رأسك ومن شيطان تملك على أخلاقك. إن حسن خلقك يصل الأب ويصل الأم. واعلم يا بني إن إما أن يدعى لي أو يدعى علي، ومن أشرف الرجال الذي يجلس في رأس المجلس، فإذا دخل ولده قام الناس له يدعون ويثنون، فإن دعاءهم لك هو دعاء لي، فإن من دل على هدى كان له مثل أجور من تبعه، وأنا الذي دللتك على الخير، فكن صالحا في الظاهر والباطن. يا بني إن من أعظم المصائب التي تنال الأسر يوم القيامة أن يتجاوز الأب والأم الصراط، ثم عند باب الجنة يلتفتون يريدون أبناءهم فلا يجدوهم. أكبر مصيبة يوم أن إذا ضرب الصراط تقطعت الأسر وسقط البعض منها في سحيق النار. أتدري بسبب ماذا يا بني؟ من أكبر أسباب تمزق الأسر يوم القيامة عدم إقامة الصلاة. إن من أكبر الطعنات التي يوجهها الأبناء للآباء أن يوقظ الأب ابنه للصلاة فلا يصلي، أو يرى الابن يصلي صلاة الفجر مع العصر. من أكبر المصائب التي تبكي الأب مهما كان مال الأب وجاه الأب حب الأب لابنه، وهو يراه يحترق بنيران الشهوة وبنيران الصدود عن الصلاة. يبكي بعض الآباء فيقول: يا بني
أسمعهم يئنون ويشتكون: ولدي ما يصلي. لماذا يا بني إذا أردت إيقاظك من النوم لا تستيقظ؟ ولماذا إذا أيقظوك للمدرسة تستيقظ؟ أليس هذا قلة حياء؟ تقوم لطابور الصباح ولا تقوم لربك الداعي للصلاة والفلاح. تقوم لرحلة الخطوط السعودية قبل الفجر لتقلع، ولا تقوم لربي في جوف الليل تناجيه. يا بني لست الرزاق أنا، إنما هو الله. يا بني إذا تركت الصلاة انقطعت الصلة، وإذا انقطعت الصلة فلا وربي يصلك مخلوق، فإنه لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. يا بني إن السهر أذهب المراجل وأذهب الجمال في الوجه وأذهب الصلاة وأذهب كل معنى في الحياة جميل. لماذا تسهر إلى قبيل الفجر وتنام عن صلاة الفجر، ثم بعد ذلك أدعوك في النهار ولا أجدك؟ يا بني أتى أضياف لي وسكنوا بيتي ولم أجد وأنا كبير السن من يضيفهم، بل قام أحدهم يضيفني معه لأنه لا يجد عندي في البيت إلا نوما غرقا هلكا. والله إن مما يحزن الآباء أن يكون البيت فيه 4 سيارات برا، وفوق في الغرف فوق 4-5 سرر، وغطيط الأبناء وشخيرهم يوقظ الجيران، وهو ما استطاع أن يشتري له بعض أغراض بيته والأبناء نوما بسبب السهر. يا بني إنما تخفي عني أعلمه، ليس لأني أعلم الغيب، لكني أشعر بك. إن الدخان الذي لربما ما دخنت بين يدي، وتضع العلك النعناع وبخاخات إذهاب روائح التبغ، وتلك يا بني المزيلات حتى لا أراك تدخن. يا بني إن في وجهك لظلمة، وإن في أسنانك لصفرة، وفي شفتيك لمرض ظاهر، تشققات توحش. إن هذه السيجارة التي تقبلها وهي جمرة لا تذلك أنت، تذلني معك. والله لا أستطيع أن أرفع رأسي بك وأنت تقبل الجمرة صباح مساء. إن الدخان يا بني بوابة كل رذيلة، بوابة الحبوب، بوابة الحشيش، بوابة الخنا، بوابة كل بلاء. نعم، إن سلكت مع هذا الباب أخشى أن تكون آخر محطة لك مستشفى الأمل. يا بني بعض الأبناء يستحيي الآباء يخطبون لهم. إي والله، إذا قال الابن: يا أبتي اخطب لي بنت فلان، بعض الآباء والله يستحيي ويخجل، لأن ابنه بوابة غش للمسلمين، وأي فتاة تنكحه فقد ظلمت والله بكبيرة من أعظم كبائر الظلم. يا بني لا يشرفني أن أطرق بيتا طاهرا لأخطب لك امرأة صالحة وأنت تقبل الجمرة الخبيثة وأنت تنام عن الصلاة. أعجبني قصة أن أب ذهب مع والده مع ابنه، فلما جلسوا عند الرجل المخطوب منه ابنته فخطب لابنه، قال: هذا ابني فلان، أتينا لنخطب عندكم، والله يكتب اللي فيه خير. فالتفت والد الزوجة قال: يا أبو فلان، أسألك بالله لو كان هذا ليس ابنك وتقدم إلى ابنتك أكنت تزوجه؟ قال: أعوذ بالله، لا والله ما أزوجه، والله ما أفتح له الباب، والله ما أصب له فنجال، أسود الله وجهه. فقال: إذن تقهوى والله يحييكم، والباب اللي دخلت معه اطلعوا قد حكمت فيها. وأقول يا بني لا تغش بنات المسلمين ولا تسود وجهي واجعلني أرفع رأسي بك، فإن الدخان وأكبر منه وأعظم منه أن تترك الصلاة، فإنها وربي من أكبر الكبائر. وخذ قصة يا بني. في عام 1414 اتصلت مغسلة من مغاسل الأموات على سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز تستفتي أن مغسلا للأموات امتنع أن يغسل شابا بين يديه، كشف البطانية عن وجهه ثم ردها، قال: خذوه لا أغسله. لما؟ قال: أعرفه. تدري يا بني لماذا يعرفه؟ لأنه من جيرانه. لماذا لا يغسله وهو شاب درس الثانوية ودرس القرآن والفقه والتفسير؟ لماذا لا يغسل وهو ابن فطرة
لماذا لا يغسل؟ قال إنه ابن جيراننا ولا يشهد الصلاة، وأمه تشتكي لأمي أنه لا يصلي في البيت، اسألوا والده، إن شهد أنه يصلي غسلته. سألوا الوالد فامتنع عن الإجابة وقال غسلوه دون سؤال، فاستفتوا. فلما سأله المفتي رحمه الله قال هل ابنك يصلي؟ فبكى وبكى وبكى، قال لا والله يا شيخ ما يصلي، والله ما يركعها، ولو ركعها ندري أنه غير أيضا متوضئ، والله تعبت فيه. فهو يتألم من حال ولده الذي مات في التفحيط وهو لا يصلي. الفتوى: خذ ابنك من المغسلة، لفه بما هو فيه، أبعده عن المدن وعن البلاد وعن الناس، فهو جيفة، واحفر له في الأرض جدة وصدعا وواريه على الناس، لا يغسل، لا يكفن، لا يغش المسلمين، لا بالصلاة عليه والتكبير عليه ولا بالقبر معهم. يا بني أخشى عليك من الله. يا بني المستقبل عمره ما كان في الثانوية ولا في الجامعة. يا بني المستقبل يوم أن نتجاوز الصراط إلى جنات النعيم. يا بني النجاح ليس في اختبارات الفيزياء والأحياء والكيمياء والإنجليزي، مع أني أدعوك إلى أن تتميز فيها. النجاح في اختبار تحت الأرض قد كشفت أسئلته وعلمت أجوبته ورسب الكثير: من ربك، من نبيك، ما دينك. يا بني الحياة كلها استذكار، فلماذا أراك تحب الدنيا؟ يا بني أراك تعشق الأسباب ولا تؤمن بمسببها، تحزن لأن ما وجدت وظيفة بعد الثانوي، مع أن الله رزقك في رحم أمك 9 أشهر، ثم رزقك في حجرها 2 ترضع، ثم أكلت في درج الصبا ما كنت تحمل هم الرزق. يا بني الذي ما ضيعك في رحم أمك وفي حجر أمك وأنت طفل وأنت شاب، ما يضيعك معك ثانوي ولا متوسط، لكن أين التوكل يا بني؟ أين التوكل؟ ومن التوكل أن تكون بين يدي الله قائما، وأن تحقق معنى قولك وأنت قائم بين يديه: إياك نعبد وإياك نستعين. يا بني أرى قنبلة في جيبك، قنبلة قد نزع منها الصمام. أتدري ما هذه القنبلة؟ إنه الجهاز الذكي، سمي ذكي وهو أحيانا يكون طريقا للغباء، وهو جهاز الآيفون، جهاز الجالكسي، البلاك بيري، الآيباد، البلاك أو المحمول. كل هذه الأجهزة يا بني قد تكون قنوات خير، وقد تكون بوابات علم، وقد تكون بابا إلى الثقافة، وقد تكون بابا إلى الخشية. يا بني اسمع، لماذا تغلق على نفسك هذه الأيام الأبواب؟ لماذا إذا دخلت الغرفة بحثت عن المفتاح؟ لماذا تسكر الباب؟ لماذا لا تفرح أن أخذ جوالك منك؟ لماذا تخاف إذا تركت الجوال في الشاحن ونسيته؟ لماذا إذا انفتح الجوال كنت تريد إغلاقه؟ لماذا أراك تقهقه بريبة؟ لماذا يا بني؟ هل أنت تخون الله في السر؟ أقبح وأعظم جهل للإنسان يوم أن يستخفي من عين الناس ولا يستخفي من عين الله. يا بني هناك باب لا يغلق، ولو كان باب غرفتك يغلق والقفل موجود، لكن في باب لا يغلق ولو أغلقت الأبواب كلها. إنه الباب، باب السماء، باب أتعلم أن الله يراك، وأن الملائكة تكتب، وأن الأرض تشهد، وأن الأنامل المتنقلة بين الشاشات أنها ستشهد وستتكلم؟ يا بني إياك أن أكون أنا أشد خوفا في قلبك من الله. أقبح أب الذي يخوف ابنه منه أكثر من الله، ويربط السعادة به أكثر من الله، ويستعين الابن به أكثر من الله. يا بني الخوف عبادة، وخوف السر عبادة، إياك أن تصرفها لمخلوق، فإن الأجهزة التي الآن في جيوب كثير من الشباب، ولا نتهم أبناءنا ففيهم خير، وهناك من وصل عبر الجوالات هذه والمواقع إلى خير، وهناك دعوة إلى الله معها،
لكني أخشى عليك من المومسات ومن قطاع الطرق في الفضائيات. نعم، هناك أبناء الشيطان قطاع الطرق الذين يسلبون منك صفاء الفطرة، يهدمون الحياء. يا بني، ودي تسمع هالكلمة، يا بني أنا والدك، وقد الشيب لربما دخل في لحيتي واشتعلت، والله لو رأيت بعض الفتن التي يراها بعض الشباب لانحرفت أنا قبلك أنت، فإن النظر سهم مسموم من سهام إبليس. إياك أن تعطي الشيطان الثقة، فإذا قلت ضربت صدرك أنا أثق في نفسي، اسمح لي أقول لك وأنا أبوك أنت واثق في إبليس. ما خلا رجل بامرأة، ترى يا أخوان الخلوة بالمرأة ليس المراد خلوة مباشرة فقط، ليس المراد أن يكون فتاة بجواره في مكتب ويغلق عليها، هذه كبيرة. أيضا خلوتك بالمرأة في اللابتوب، في الجوال، في وسائل الاتصال، كل ذلك الشيطان سيكون الثالث. يا بني أرى نور الإيمان ينقص من وجوه بعض الشباب بسبب خيانة العين، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا بني إياك من نظرة الخيانة، فإنها تؤخر الرزق، تؤخر الوظيفة، وتنزع بركة المال، وتسلب نور الوجه، وتغلق أبواب التوفيق في الحياة. يا بني احذر من هذه القنابل التي انتشرت، وهي قنابل موقوتة تفجر في صمام القلب الشهوات وتوصل إلى الشبهات. وإذا كان القلب يصب فيه ميزاب من الشهوة وميزاب من الشبهة، ماذا بقي؟ أشك أن يكون في أن القلب بقي فيه متسع للفضيلة. أغلق على نفسك الأبواب يا بني، أغلق على نفسك أبواب الفتن. أنت شاب، أمنيتي أن تظل تحت ظل عرش الرحمن لأنك ممن نشأ في طاعة الله. أمنيتي أن يدعوك أهل الباطل إذا دعوك إلى الباطل فتضج وتقول معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. جميل يا بني أن تتأمل في الشباب الذين يظلون تحت ظل عرش الرحمن. دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. الله يعجب من شاب ليس له صبوة وليس له كبوة. ما أجمل أن تنشأ في الطاعة ولن تنشأ فيها إذا كنت تربيت على الفضيلة عندي وعند الصحب في الاستراحة وعند الزملاء في الفسحة. يأتون لك بجهاز ويفتحون بجوجل www.زبائل وتخوض في زبائل الأخلاق معهم. إن النظرة الأولى هي التي أوصلت الزنات إلى الزنا، إن النظرة الأولى هي التي أوصلت المساجين في الزنازيل هناك، إن النظرة الأولى هي التي سببت الدخان والحشيش وما بعده. لأن الذي يروج لك صورة الحرام سيطعمك حرام ويجعلك تشرب حرام وسيجلب لك الحرام ويدعوك للمشاركة في الحرام. هي خطوة آخر محطاتها الآلام. فيا بني احذر أن تخون الله في السر. يا بني أستمتع يوم أن تستمتع بحديثي وكلامي. إذا كبر الأب ليس عنده من الذكريات إلا ما كان قديما، وبعض الأبناء سمع قصص من أبيه 1000 مرة، ما عند الشايب إلا 5 سوالف، عنده 10 أحداث، ومن أتاه من الأضياف هلها عليهم ورددها عليهم. أستمتع يا بني يوم أن بقيت في البيت وأنت في الدنيا. إن خزانة الذكريات قد جفت وتبعثرت، وبدأت أنسى بعض أطرافها وشخوصها. يا بني من أبر البر أن أراك تستمتع بحديثي، لا تسرق الكلام من فمي. فبعض الأبناء إذا جلس الأب يتحدث أتى الأب نعم السالفة عارفينها، يوم رحت لفلان وجو تقهوى الله يعظم أجرك، وقطع عليه كلامه. لماذا لا تريدني أن أتحدث مع الشباب ومع أضيافك؟ لماذا؟ أأنت تستنكف أن أكون والدك؟
ما أجمل أن يتمتع الابن بسماع الخبر من أبيه 1000 مرة. يا بني، إن سماع أخباري معناه أني لا زلت موجود، وإن سكوتي وصمتي الطويل معناه أن الاكتئاب سيأكل أوصالي. يا بني، أحيانا أنتظر طويلا، أنتظر للباب. وفي شاعر شعبي جميل يتكلم عن بر الأبناء أو عن جحود الأبناء، فكان يقول: إذا كل ما فج الهوى الباب، معناه، أنا ما حفظت البيت، لكن كلما فتح الهواء الباب قام كاد قلب الأب والأم يطير، دخلوا الأبناء، فإذا الذي فتح الباب هو الهوى، اللي فتح الباب هوى، فيعودون من جديد إلى القوقعة على النفس وعلى آلام. يا بني، إذا أتيت فلا تجعلني أشتاق إليك، بادر وكن تحت الأقدام وكن معي. وتسمح لي أقولها، طبعا ترى اللي بقولها الآن ما يقولونها الآباء، لأن الآباء كلهم رحمة. يا بني، لو خيرت بين أمرين، أن تصحبني وأمك إلى أن تنقلنا إلى المقابر، أو أن تبقى في وظيفتك. يا بني، لو وضعت الميزان الشرعي ونحن بحاجتك، والله إن استقالتك من وظيفتك هو العقل والدين والشرع والرشد. ماذا تنفعك الوظيفة وأنت تأتي لتصلي على القبر غدا؟ أخشى عليك أن تتمنى رؤية الأبناء ويأتيك أيضا تموت وحيدا. يا بني، المشروع السامي في الحياة مشروع البر، ومن كان في حياته مشروع البر مفتوح والله ما ينغلق عليه باب. يا بني، إنه وعد الله، لماذا لا تصدق؟ فكن مبادرا بالزيارة. وأجمل الآباء، تأمل يا بني الثلاثة الذين آواهم المبيت إلى غار، أحدهم وقف بحليب ناقته ولقحته، لا يريد أن يغبق أحدا من أسرته، أطفاله يريدون الحليب، يتضاغون يبكون يقبلون قدمه يريدون ولو مذقة لبن، وهو قائم شامخ من العشاء إلى الفجر، والله لا أغبق قبلهما أحد. يا بني، ما كان في جوف الليل أحد يرى ذاك الرجل وهو يحمل القدح، إنما كان الله يراه، ولذلك فرج الكرب عنه وانفرجت الصخرة وقد كانوا في كربة. يا بني، في الحياة كرب، لربما كربة من كربك تفرج لأنك كنت خفي وأنت تبرني. يا بني، استمع إلى هذه القصة. يقول رجل كبير سن الآن عمره 90 سنة، يقول: كنا في طريق الحج في أوائل عهد الملك عبد العزيز رحمه الله، قال: ما كانت بعضهم إبل والبعض على سيارة، والسيارات قليل، ذهبنا بالإبل على الذلول. يقول: وكنت أخدم القافلة وكنت أسرع لأني شاب. تدري يا شيخ لماذا أركض أمام القافلة وامسك بخطام ذي وأعذب الماء، أستعذب الماء لهم؟ أبي يجمل أبوي، أبيهم كلهم يدعون له ابعدي يا وأبيض الوجه اللي ولد فلان، غيره جالس على وروكها وهو قاعد يمشي دونهم يعدي يخدمهم، أبي أبوي يدعون له. لكن يوم وصلنا إلى دوحة، إلى فيت هناك، التفت إذا والدي ذلوله موجودة لكن أبوي مهب على ظهر الذلول. أين والدي؟ قالوا: والله ما ندري. يا ناس، أبوي سقط. قالوا: لا نعلم. فعلمت أنه ذهب لقضاء الحاجة وساروا وتركوه، فذهبت أركض. يقول: المفروض أركب لناقة حتى أركض، تقطع قلبي حتى أصل إليه، لكن ظننت أن قدمي أسرع من شوقي إلى أبي، فلما وصلت إليه إذا هو قاعد يصلي متيمم من الجبلة ويصلي، فأتيت قبلت يديه ورجليه، قلت: أبوي والله ما دريت والله. يقول: وبكيت. قال: يا ولدي داري، أدري والله. قال: يا أبوي والله ما تمشي بقدميك على الأرض، والله لشيلك على ظهري. لا نبوك، لا والله لا شيلك على ظهري، ما يكفرها إلا ذلك. قال: فنزلت إليه كأفضل ذلول، ثم حملته، فلما تأكدت أنه تمسك وارتاح بديت أمشي. قال: فلما قطعت، هو الآن المنطقة يقول المسافة 5 كيلو، يقول أمشي فإذا دموع أبي تنزل من لحيته على وجنتي،
فنظرت إلى أبي: لماذا تبكي؟ أبوي ما هو بكثير أني أشيلك على راسي، يا أبوي والله ما هو بواجد عليك، أنا ظننته يستكثر ذلك. قال: يا أبوي يا ولدي، والله ما هو بكثير على الابن أن يحمل والده، والله ما هو بكثير، لكن يا ولدي أتذكر، شفت الضلع هذا اللي لقيتني في طرفها صلي، والضلع اللي بتوديني له الجبلين، والله من 40 عام حملت أبي بينهما على كتفي. يقول: إني أبكي لأن الدين رد علي في نفس تضاريس الأرض وفي نفس المكان. نعم يا بني، ما أجمل يا بني وهذه مهمة، أن تبرني إخلاصا، لا حياء مني ولا حياء من الخلق. البر عبادة، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ما أجمل أن تخلص النية، ما أجمل أن تخلص النية في ذلك. وقبل الختام نداءات عجلة: يا بني إذا مت فإن لي بنيات، إذا ضاقت بهم الدنيا يعودون إلي في البيت ينظرون إلي، فإن من أبر الأبناء من يلوذ به أخواته بعد الله. نعم، فإن الأب يبكي أحيانا إذا التف حول سرير موته بنيات. الرجال يقومون بأنفسهم، قد تعود تلك مطلقة وتلك أرملة، وقد تكون تلك فقيرة. يا بني افتح قلبك لأخواتك، فقد حرج الحبيب المصطفى حق الضعيفين، المرأة واليتيم. ما أجمل أن تكون دوحة لهم. يا بني بعد رحيلي اعلم أن البر لا ينقطع، إن البر لا ينقطع، بل إن البررة من الأبناء الأتقياء الأنقياء يبدأ مشروع بر جديد صادق خفي، صدقة جارية، علم يوزع وينشر بسببهم، ولد صالح يدعو لهم. يا بني هناك أناس قد ماتوا من أعوام طوال، أبناؤهم لا يذكرونهم إلا في عيد الأضحية، يذبحون شاة لهم. يا بني يا بني أسألك بالله ألا تنساني، أسأل الله أن يختم لي ولكم بخير، وأن يجعل أبناءنا قرة عين. أختم أيها الأخيار بدعاء للجميع للاستقطاع الشهري، والنساء أيضا عندهم مكان. أحبابي تدعون لتنفقوا في سبيل الله. أرأيتم الجمال هذا؟ أرأيتم الدعوة وحدائقها وميادينها؟ ها نحن نرتع فيها، هل ممكن أن يكون ذلك دون أن يكون وقوده المال؟ أنفقوا وأنفقوا لآبائكم. وش رأيكم أقول يا بني إن كانك تحبني فتصدق عني. أستودعكم الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة. إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.